دعوه حابسه شوية، إيه. نبيع وناقص شوية. تبيع وتشري ولا؟ نبيع ونشري انا، إيه. يبارك فيك. Après واش راك تشوف في الاسواق؟ راك تدور في الاسواق؟ والله انا ندور وانا نشوفو السوق ما كاش، حابس bloqué شوية. علاش هو حابس؟ والله ما فهمنا. زيدوا لونساو لنا، قال لك راهم داخلين DFM، قال لك normalement لونساو باللي كاين دخلوا مانيش عارف. راح الريسكو صافي، لا شي ناح الريسكو صافي، لازم نضربوا شوية لتحت. السومه كيفاش؟ Risque ناقص شوية، ناقص. السوق ولا مازالوا كيما؟ مازال هكاك، ما يبيعلكش، يتساوموا ما يبيعلكش. عطيت له 95 يقول لك مازال مازال شويه، ايه مازال سومه هابطة، ايه. ما يبيعش. مازال ها ساومنا، قال لك مازال صافي. دوكا ما فهمش، لا نشرو ولا نحبسو، نقعدو كيما رانا نستناو، ولا شهر هذا شهر هذا ما كان والو. دوك حنا اللي باش نعاودو البيع وكذا ما كت risquer صافي، هي قادر تشري قادر تخسر قادر تربح، وربح دائما مورا خسارة، ولا خسارة دائما مقابلها ربح. السوق راه شوية راه حابس حابس، عنده واحد شهر شهر ونص حابس السوق. تبيع ولا revendeur؟ نبيع ونشري انا. تبيع وتشري. D'après l'expérience تاعك واش راك تشوف السوق هاد الايامات كامل؟ يا حابس وشنو، البيع راه على برا، اللي يبيع ويشري كاع على برا، انا نبيعو كاع على برا. والسومه؟ السومه نقص شوية، مش كيما اللي كان. شحال نقص؟ واحد 10 كاين، على حساب طوموبيلات، كاين طوموبيل نقصت ب 40 مليون 30 مليون، وكيما الكمايم 5 ملايين 10 ملايين على حساب السلعة.